السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ وياكم يوسف العراقي. اليوم راح نلعب لعبة مارق شنو؟ المارد الازرق. طبعا راح نطلع مصطفى Game Over وجد الشايب وعلي المرجاني. يلا شباب. لا، هالشخصية ذكر، نعم. هالشخصية، نعم. هالشخصية، نعم. هالشخصية تعيش في تركيا؟ نعم. الشخصية، هل شاركت الشخصية في برنامج لبيك؟ لا. هل تضع الشخصية؟ لا. شخصية من أصول سورية؟ لا. هل الشخصية تعيش في تركيا؟ مو قلنا ايه. علي المرجاني، yes. هسه عفوا شباب، خلينا نطلع جد الشاي، ما ادري يطلع لو لا. الشخصية يوتيوبر؟ نعم. لا. هل ترتدي الشخصية ملابس نساء؟ لا. من أصل عراقي؟ نعم. شخصية نعم. شخصية، نعم. هل فقد أمه بس؟ لا. هل يظهر اسم الشخصية في عنوان مسلسل تلفزيوني؟ لا. شخصية تقوم بأعمال؟ لا. الشخصية قناع أبيض اللون؟ من الممكن. الشخصية أكبر منك؟ نعم. هل هذه الشخصية أطفال؟ لا. الشخصية عزباء؟ عزباء، أنا لا أعلم. الشخصية ترتدي سماعات رأس؟ ما ترتدي؟ مرة من الممكن. هل يرتدي شخص قناع؟ من الممكن. هل تصبغ الشخصية شعرها كثيرا؟ لا. شخصية مختصة بتقييم الألعاب؟ أنا لا أعلم. هل سبق أن قابلت هذه الشخصية؟ لا. هل تؤدي الشخصية دور الخادمة كثيرا؟ لا. هل ملابس الشخصية زرقاء اللون غالبا؟ لا. تتصف الشخصية بالأناقة والمظهر المرتب؟ لا. هل أكملت الشخصية دراستها؟ أنا لا أعلم. الشخصية تعيش في جنوب العراق؟ لا. هل تعيش الشخصية مع كلا ولا؟ لا. هل الشخصية مرتبطة؟ لا. الشخصية مرتبطة بي بس جد شايب. Yes yes yes. هنطلع هسه مصطفى Game Over. طبعا الروابط مال القنوات ثلاثتهم بالوصف، روحوا تشيكوا عليها. الشخصية، نعم. هل هاجرت إلى بلد خارجي؟ لا. نعم. الشخصية سمينة الجسم؟ لا. شخصية نعم. شخصية تحب الانتقام؟ لا. شخصية متعددة الجنسيات؟ لا. شخصية ولدت أو عاشت؟ لا. في السعودية. الشخصية مظلومة من أقاربها؟ لا. شخصية من أصل؟ نعم. مصطفى Game Over. طبعا مصطفى Game Over. هسه نطلع، خلنا نشوف يطلع Bus Stop لو لا. الشخصية مشهورة بسبب لعبة ماينكرافت؟ نعم. لا. لا. هل الشخصية صديق مشهور أكثر منهم؟ نعم. شخصية من أصول لا. نعم. إيه. هل حقق شخصية لقب أفضل لاعب كرة قدم في أوروبا؟ لا. هل حققت الشخصية في الشهرة؟ من الممكن. هل لاعب ذو أصول كاتالوني؟ لا. تشجع الشخصية نادي النصر السعودي؟ لا. هل تعيش الشخصية بمدينة دار البيضاء؟ لا. هل اسم الشخصية من اسماء الأنبياء؟ باسل؟ لا. هل شخصية لها علاقة بالألعاب؟ نعم. شخصية ما خلانا. yes، من قناة باسل، من قناة باسل ستوب. yep يا شباب، بس هذا المقطع حبيت اقول نلعبه انا وياكم. ان شاء الله راح اسوي لكم مقاطع ثانية مال العاب، وبس واكتبوا لي بالكومنتات ايش تحبون يا لعبة، وانا ان شاء الله راح العبها. وطبعا شباب، راح اخلي قنواتهم كلهم بالوصف، راح تشيكوا عليها. مصطفى Game Over وعلي مرجان وصلوهم مليون، ومسة 900,000، وجد الشايب وصلوا مليون، وباسل هم وصلوا مليون. وتحياتي لهم وكل المتابعين باسل ستوب ومصطفى Game Over وجد الشايب وعلي المرجاني. بس يا شباب، هنا وصلنا لنهاية المقطع. بالسعو.